في سبعينيات القرن الماضي اندلعت حرب صامتة في القرن الأفريقي لعبت الدور الأكبر في تشكيل مستقبل المنطقة، وشهدت العديد من التدخلات الخارجية لا تزال آثارها موجودة حتى اليوم. كانت استمرارا لصراع منذ ما قبل الاستعمار بين حضارتين مختلفتين. نشبت هذه الحرب بين الصومال وأثيوبيا على مراحل عديدة تحت قادة مختلفين وتوجهات سياسية تتنوع من الإمبريالية إلى الشيوعية. تمحور الصراع حول السيطرة على أوغادين، وهي المنطقة التي تشمل الجزء الشرقي من أثيوبيا. عموم سكانها من الصوماليين. عشوائي. كان تاريخ منطقة أوغادين واضحا إلى أن بدأ الأوروبيين في استعمار أفريقيا عام 1884. تم تسمية المنطقة على اسم عشيرة تسكنها. سكانها في الغالب رعاة رحل يرعون حيواناتهم في أنحاء المنطقة حسب الموسم. بعد الاتفاق مع البريطانيين والفرنسيين، تقدم منيلك الثاني ملك شوا لغزو إمارة هرر في معركة شيلينكو عام 1887، عندما انتصرت قواته المتفوقة عدديا على قوات أمير هرر عبد الله الثاني. تم الاستيلاء على هرر ودمجها ضمن نطاق منيليك. كانت أوغادين أحد روافد هرر، لذلك سعى منيليك إلى تأكيد سيطرته عليها لأسباب تتضمن تأمين طرق التجارة الساحلية، الثروة الحيوانية الهائلة، وتسييج الإمبراطورية ضد الاستعمار. احتل البريطانيون المنطقة من عام 1886 حتى عام 1897، عندما منحوها لأثيوبيا كمكافأة لمساعدتهم في إخماد الثورة المهدية في السودان. مع استعمار فرنسا لجيبوتي، تم تقسيم المناطق الصومالية المتبقية بين إيطاليا وبريطانيا. لم تتم السيطرة الإدارية الأثيوبية الكاملة على أوغادين إلا بعد الحرب العالمية الثانية. بعد غزو إيطاليا لأثيوبيا عام 1935، وحد الإيطاليون الصومال الإيطالي مع منطقة أوغادين في كيان واحد، ثم أضافوا الصومال البريطاني إليهم لاحقا حتى عام 1941 عندما هزمهم الحلفاء واستولى البريطانيون على المستعمرات الإيطالية. كانت هناك دعوات من وزير الخارجية البريطاني إيرنست بيفن لإنشاء دولة صومالية موحدة تضم جميع المناطق الناطقة بالصومالية، ولكنها لم تتحقق. أعطت بريطانيا منطقة أوغادين لأثيوبيا وفقا للاتفاقية الإنجليزية الأثيوبية لعام 1948 التي تمنح أثيوبيا السيادة على أراضيها التي تضمنت أوغادين. من المثير للاهتمام أن الصوماليون وعدوا بالحصول على أوغادين أيضا. يمكن القول أنه المكر الدبلوماسي البريطاني في أفضل حالاته. في 26 يونيو 1960 نال الصومال البريطاني استقلاله، ولحقه الصومال الإيطالي بأسبوع واحد، وتوحدوا مباشرة ليكونوا جمهورية الصومال في 1 يوليو 1960. كانت القومية منتشرة بين حركات الاستقلال. السعي للوحدة السياسية على أساس الروابط العرقية والثقافية ساعد الشعوب على استعادة الكبرياء والشعور بالانتماء، خاصة بعد خضوعهم للاستعمار. كان الصومال الأكبر يمثل ذلك، دولة يعيش فيها جميع الصوماليين تحت كيان سياسي واحد. من الناحية التاريخية لم يكن للصوماليين كيان سياسي موحد، ولكن كان لديهم سلطنات ودول مختلفة بجانب بعض. بدت فكرة الصومال الأكبر وكأنها خطوة كبيرة نحو مستقبل مليء بالإمكانيات الإيجابية. يتكون الصومال الأكبر من دولة الصومال، أوغادين، النصف الشرقي لجيبوتي، والأجزاء الشرقية من كينيا. كبلد جديد، سعى الصومال للحصول على أوغادين بشتى الطرق، حيث حرص قادته على الدفاع عن قضيتهم في كل مكان، لكن نضالهم السياسي لم يثمر بعد أن أكدت منظمة الوحدة الأفريقية أن الحدود لا ينبغي لها أن تتغير. بينما كانت أثيوبيا إمبراطورية يحكمها الإمبراطور هيلي سلاسي في ظل نظام إقطاعي، كان الصومال يمتلك مؤسسات ديمقراطية. لم يرضى البلدان عن الحدود بينهما بسبب إنشائها من قبل قوى أجنبية. كانت هناك توترات على طول الحدود بين عامي 1961 و 62. دعم الصومال ثورات في منطقة بلي عام 1962 وهودايو في عام 1963. بلغ الاستياء بين الدولتين ذروته عندما تحولت المناوشات الحدودية إلى حرب في فبراير عام 1964. هاجمت القوات الأثيوبية بلدات حدودية صومالية وسيطرت على جزء كبير من الحدود، كرد على مهاجمة الصومال للبلدات الحدودية الأثيوبية بالقرب من جيجيغا. كلا البلدين ادعى أن الآخر بدأ الأزمة. تدخلت منظمة الوحدة الأفريقية ونجحت في إيقاف الحرب في أبريل عام 1964. تم تدريب القوات الأثيوبية بشكل رئيسي من قبل الولايات المتحدة. كان الجيش الصومالي حديث وعديم الخبرة. زود جمال عبد الناصر رئيس الجمهورية العربية المتحدة الصومال بالسلاح أثناء الحرب بسبب افتقارهم للعتاد العسكري. بدأ التغير السياسي في أواخر الستينيات عندما شهد الصومال انقلابا غير دموي بعد اغتيال الرئيس شرمركي في منتصف أكتوبر عام 1969 والأوضاع الاقتصادية السيئة في ذلك الوقت. انقلب الجيش على الحكومة، تولى سياد بري القيادة، قام بتعليق الدستور وحظر الأحزاب السياسية وأسس نظام اشتراكي. بعد 5 سنوات من ذلك، في سبتمبر عام 1974 حدثت ثورة في أثيوبيا.
حيث أضعفت احتجاجات بدأها مدنيون وضباط صغار الحكومة، وسيطر الجيش على البلاد. المجلس الثوري المسمى بالدرك كان جسد الحاكم بعد الثورة، وهو مكون من ضباط يساريين. تم اختيار أمان عندوم كقائد للدرك، كان جنرال مشهور معتدل سياسيا، ولكن فيما بعد تمت الإطاحة به واستبداله بمنجستو هيلي مريم من اليسار المتطرف، وهو ضابط وتلميذ سابق لعندوم. بينما أدى الانقلاب في الصومال إلى تقوية الدولة عسكريا واقتصاديا. لا يمكن قول الشيء نفسه عن أثيوبيا، من مجاعات في الشمال وحركات انفصالية في كل مكان إلى اقتصاد شبه ميت. التغيرات السياسية عقبها تغيرات في الحلفاء. كانت أثيوبيا كإمبراطورية حليفا قويا للغرب، بينما كان الصومال قبل الانقلاب يتأرجح بين معسكرين الشرقي والغربي. بعد التغيرات سعت كلتا الدولتين إلى إقامة تحالفات مع الاتحاد السوفيتي كحليف أيديولوجي، وتخلوا عن المعسكر الغربي. زودت الولايات المتحدة أثيوبيا بمساعدات بقيمة 40 مليون دولار عبر كينيا وإسرائيل في محاولة لكسب الثورة. كان للتغير السياسي في الدولتين دور كبير في تصعيد الخلافات. ظل الصومال يطالب بأوغادين في كل قمة أفريقية، كان ذلك أهم الأهداف الرئيسية للجمهورية الديمقراطية الصومالية منذ إنشائها. تعاون الصومال مع الاتحاد السوفيتي وطور جيشا قويا في أقل من عقد من الزمان. من ناحية أخرى شهدت أثيوبيا فوضى لا تنتهي بعد الثورة، كانت في أضعف حالاتها عسكريا واقتصاديا. أراد بري الاستفادة من فوضى ما بعد الثورة، فقام بدعم الجماعات الانفصالية في أوغادين بقوة. وجد الاتحاد السوفيتي صعوبة في إرضاء كلا البلدين، وكان لابد من اتخاذ قرار، مما أدى في النهاية إلى تفضيل أثيوبيا في بدايات عام 1977 بعد رفض الصومال التخلي عن الطموحات في أوغادين، وخاصة بعد قطع أثيوبيا علاقاتها مع الولايات المتحدة في أبريل من العام نفسه. بين منتصف عام 1975 وأوائل عام 1976 صعد الانفصاليون تحت جبهة تحرير الصومال الغربي المدعومة من الصومال الكفاح المسلح ضد أثيوبيا. تشكلت الجبهة في أوائل الستينيات، وكانت تتألف من متطوعين صوماليين. كانت أهدافها هي تحرير أوغادين وخلق مجتمع إسلامي ديمقراطي متقدم. أعيد تنظيمها من جديد في عام 1973 بقيادة يوسف صقال ومحمد فرح دلمر، وانضمت إليها فيما بعد جبهة تحرير أبو الصومالي التي تشكلت بعد 6 أشهر من بدء التصعيد. تضمنت مقاتلين أرومو في صفوفها. كانت الخطة هي أن يرغم الانفصاليون أثيوبيا على الدخول في مفاوضات مع الصومال، وإذا لم ينجح ذلك فسيتدخل الجيش الصومالي ويغزو مع الانفصاليين. بحلول أوائل عام 1977 سيطر الانفصاليون على كل أوغادين باستثناء المدن الكبرى. كان هناك اختلافات بين الجماعات الانفصالية من حين لآخر، وكانت الحكومة الصومالية تتدخل لحل المشاكل، وفي بعض الأحيان كان هناك توترات بينهم وبين القيادة في مقديشو. فشلت الجهود السوفيتية والكوبية في إقناع الصومال بحل سلمي. التقى فيديل كاسترو الرئيسين في عدن في مارس 1977، واقترح قيام اتحاد فيدرالي بين أثيوبيا والصومال واليمن الجنوبي. رفض بري الفكرة. بعدها ضعفت العلاقات بين الصومال والاتحاد السوفيتي وكوبا. بعد مشاهدة مدى تعمق الشراكة الأثيوبية السوفيتية وتدفق المساعدات السوفيتية لأثيوبيا، التقى السفير الصومالي في واشنطن بالرئيس الأمريكي جيمي كارتر في يونيو 1977، وكشف له عن رغبة الصومال في تغيير توجهه إلى المعسكر الغربي. تم إبلاغه لاحقا من خلال تلميحات أنه سيكون هناك دعم أمريكي غير مباشر. أقام سياد بري تحالفات غير رسمية بين الصومال والعديد من دول الشرق الأوسط المناهضة للشيوعية، بالإضافة لدعم أمريكي محتمل. من الناحية الأخرى ربطت أثيوبيا نفسها بكل إخلاص مع الكتلة الشرقية، وخاصة الاتحاد السوفيتي وألمانيا الشرقية، إضافة إلى كوبا. خطط الصومال لهجوم سريع لفرض الواقع على أثيوبيا والمجتمع الدولي. بدءا من نصف يونيو إلى بداية يوليو 1977 انضم الصومال إلى الحرب سرا بإرسال 5000 جندي لمهاجمة أهداف محددة. أزال الجنود شاراتهم للاندماج مع الانفصاليين. تقدر مصادر أن من 45,000 إلى 70,000 جندي صومالي غزوا أثيوبيا على عدة فترات ومراحل. كان لدى الصومال تحت قيادة الجنرال محمد سمتر وعبد الله عرو خطة لكسب الحرب في 3 أشهر على 3 مراحل. الأولى تحرير المنخفضات القريبة من الحدود. الثانية تحرير المرتفعات على حدود أوغادين. الثالثة الاستيلاء على جيجيغا وهرر ودير دوا بحلول سبتمبر. في البداية تمتع الصومال بتفوق عددي وعتادي باستثناء سلاح الطيران. اعتمد الصومال على عنصر المفاجأة والتعبئة السريعة. أرغمت القوات الأثيوبية على التراجع إلى دير دوا وهرر وجيجيغا. بعد ذلك ركز الصومال كامل قواه على أخذ المدن الثلاث. كانت القوات الجوية الأثيوبية فعالة دفاعيا وتفوقت على نظرائها الصوماليين. بحلول أغسطس 1977 قتل 1500 جندي أثيوبي. أثر استيلاء الصوماليين على جيجيغا في 13 من سبتمبر بمعنويات الأثيوبيين سلبيا. بعد ذلك بأيام أصدر منجستو توجيهات وناشد الشعب لدعم الجيش بشعارات مثل الوطن الثوري أو الموت.
في النصف الثاني من سبتمبر ضعف التقدم الصومالي وبدأت حرب الاستنزاف. في أواخر سبتمبر أرسل اليمن الجنوبي الذي كان جمهورية اشتراكية مؤيدة للاتحاد السوفيتي كتيبتين مدرعتين يبلغ عددهم 2000 جندي إلى أثيوبيا، أطلق عليهم لقب الرفيق الثالث، عززوا قوة النيران الأثيوبية وساعدوا في منع سقوط هرر في يد الصوماليين. في 13 من نوفمبر قطع الصومال علاقات مع الاتحاد السوفيتي وكوبا، متوقعا في مكانه دعم أمريكي. بعد أسبوعين من ذلك بدأ الاتحاد السوفيتي في إرسال شحنات ضخمة ومستشارين عسكريين إلى أثيوبيا. مع مرور الوقت تحول ميزان القوى لصالح الأثيوبيين. من أواخر سبتمبر 77 إلى منتصف يناير 78 أقام الاتحاد السوفيتي جسرا جويا كبيرا لتسليم المعدات العسكرية إلى أثيوبيا. تضمنت الشحنة 50 طائرة من طرازات ميج 17، ميج 21، ميج 23، دبابات من طراز تي 34، تي 55 وتي 62، وطائرات هليكوبتر من طراز MI 6 وMI 8. كما وصلت إمدادات من اليمن الجنوبي عن طريق البحر أيضا. بلغت قيمة الشحنة بأكملها أكثر من $1 مليار، تم شرائها في الغالب بالدين. ساعد الاتحاد السوفيتي في تدريب الجيش الأثيوبي وقام بتخريج 100,000 جندي مدربين حديثا، أطلق عليهم لقب جيش التحرير الثوري الأول، وارسلوا للقتال في أوغادين. في غضون ذلك تم استنزاف الجيش الصومالي من الناحية المعنوية والعتادية على حد سواء بسبب قطع العلاقات مع موردهم الرئيسي الاتحاد السوفيتي. ساعدت السعودية ومصر وإيران وباكستان في إمداد الصومال بقطع غيار، ولكن ذلك لم يكن يقارن بدعم الاتحاد السوفيتي لأثيوبيا. تضمنت المساعدات السوفيتية 1500 مستشار عسكري وفني أطلق عليهم اسم الرفيق الأول. كان العديد من هؤلاء المستشارين في الصومال قبل طردهم في نوفمبر 77، جلبوا معهم معلومات مهمة. في ديسمبر 77 بدأت القوات الكوبية بالانضمام ببضع مئات من الجند، وزاد العدد إلى 3000 في يناير 78، وأخيرا بلغ العدد النهائي من 15 إلى 18,000 جندي جاهز للقتال في فبراير 78. كانوا بقيادة الجنرال أرنالدو أوتشوا. كان الصومال وحيدا في مواجهة تحالف دولي. كان الجيش الصومالي منهكا ومحبطا، أما الأثيوبيون فكان لديهم قوات جديدة وترسانة حديثة ومتفوقة. في يناير عام 78 بعد أن تلقت جميع المعدات اللازمة، قامت أثيوبيا بتكوين اللجنة الاستراتيجية العسكرية العليا لتقرير استراتيجية الهجوم المضاد. كانت تتألف من خبراء استراتيجيين روس وكوبيين وأثيوبيين. كان رئيس العمليات العقيد مسفن جابريكال، ولكن القائد الفعلي كان الجنرال فاسيلي باتروف، عسكري مخضرم ساعد في تدريب الجيش الصومالي. كان هناك استراتيجيتان للهجوم المضاد: الأولى مهاجمة القوات المحيطة بهرر ودير دوا، الثانية مهاجمة الصومال على وجه التحديد الموانئ. تم اختيار الاستراتيجية الأولى لأسباب سياسية. استراتيجية الهجوم المضاد شملت الهجوم المفاجئ والقصف الجوي. قبل البدء بالعملية حاول الصوماليون الاستيلاء على هرر في 22 يناير 78 وفشلوا ضد القوات الأثيوبية والكوبية. كان هذا التدخل الكوبي الأول في الحرب. هذه المعركة كانت نقطة التحول، حيث بدأ الهجوم الأثيوبي المضاد بعدها. من 23 إلى 27 يناير أجبر الصوماليون على التخلي عن مواقعهم الهجومية. في منتصف فبراير 78 اعترفت الحكومة الصومالية بالتدخل العسكري في أثيوبيا بسبب تدخل الاتحاد السوفيتي وكوبا، ودعت إلى التعبئة العامة. لعبت القوات الكوبية والمستشارون الروس دورا كبيرا في الهجوم المضاد. دعمت الكتلة الشرقية على وجه التحديد ألمانيا الشرقية أثيوبيا بشدة. ساعد القذافي رئيس ليبيا في تمويل المهمة السوفيتية. استولت أثيوبيا على جيجيكا في 5 مارس 78 من خلال جهود الجنرال بيتروف، وبعد 8 أيام من ذلك وصلت القوات الأثيوبية إلى الحدود الصومالية الشمالية. كانت القوات الصومالية في حالة تراجع غير منتظم. أعلن سياد بري في 8 مارس الانسحاب الكامل، حسب ما قال وزير صومالي أن بري تلقى تأكيدات من القوى الكبرى مما دفعه إلى اتخاذ القرار. بعد أقل من أسبوعين عاد كل إقليم أوغادين تقريبا تحت السيطرة الأثيوبية. شنت أثيوبيا حربا على 3 جبهات، الشيء الذي فاجأ الصوماليين. في 23 مارس 1978 أعلنت أديس أبابا عن استعادة أوغادين. كانت هذه النهاية الرسمية للحرب، لكن حتى بعد الهزيمة ظل الصومال يسيطر على بعض البلدات الحدودية، واستمر الانفصاليون في أنشطتهم. كانت هناك حملة أثيوبية أخرى لتطهير الإقليم استغرقت 3 سنوات، انتهت عام 81. قررت أحداث الشهرين الأخيرين نتيجة الحرب مع تدخل كوبا والاتحاد السوفيتي عدة عوامل أدت لفشل غزو الصومالي، منها تمسك الأثيوبيين بأرضهم لمدة 6 أشهر بمفردهم، افتقار القوات الصومالية إلى السرعة اللازمة لتنفيذ الهجوم، عدم الاستعداد لخوض حرب طويلة أكثر من 6 أشهر، والفشل في التنسيق. من يوليو 77 إلى يونيو 78 نفذ سلاح الجو الأثيوبي 2865 غارة جوية ضد الجيش الصومالي وفي داخل مجال الجو الصومالي. لعبت القوات الجوية الأثيوبية الدور الأكبر في هذه الحرب. لم يتم الاعتراف بالحرب دوليا نظرا لتصويرها على أنها حرب انفصالية وليست صراعا بين دولتين.
كان الاتحاد السوفيتي سريعا في دعم أثيوبيا، في حين أن الحياد الأمريكي سلب فرص الصومال في الفوز. أضف إلى ذلك عدم وجود قدرات جوية صومالية مناسبة. قدم المستشارون السوفييت الذين طردوا من الصومال كل المعلومات التي احتاجتها أثيوبيا للفوز. سرت شائعات بأن أحد أعضاء الحزب الشيوعي الإيطالي فتح قناة بين مقديشو وموسكو لإنهاء الصراع. أشادت القوات الأثيوبية والكوبية بالصوماليين ووصفتهم بأنهم أقوياء وشجعان. استمرت الحرب لمدة 8 أشهر من يوليو 77 إلى مارس 78. تشير التقديرات إلى مقتل 5 إلى 6 آلاف صومالي، 20 ألف أثيوبي، 163 كوبي، 100 يمني جنوبي، 33 مستشار سوفيتي. لعبت أمريكا دور دبلوماسي كبير في إنهاء الحرب ووقف غزو أثيوبي محتمل للصومال. تحول أوغادين بعد الحرب إلى منطقة عسكرية مغلقة. بعد الهزيمة مباشرة قام بعض أفراد الجيش الصومالي بانقلاب بقيادة محمد عرو، لكنه فشل. بدأ العديد من الجنود الصوماليين في إنشاء منظمات عشائرية معارضة، وعرضت أثيوبيا دعمهم ضد الحكومة الصومالية لمواجهة الدعم الصومالي للمعارضة في أثيوبيا. في أواخر عام 1990 اكتسبت المعارضة الصومالية اليد العليا، وفي يونيو 1991 فر سياد بري من البلاد. أدى الانتصار الأثيوبي في أوغادين إلى إضافة الشرعية على الثورة الأثيوبية والجيش، وأنقذ البلاد من الانهيار على الأقل لعقد آخر من الزمان. شكرا على المتابعة. أتمنى أن ينال الفيديو إعجابكم وأن يزيد من وعيكم التاريخي. لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.